كما كتشوفوا معايا هذا واحد الجفاف باقي مزيان، ولكن مع الاسف تيديروا لهم هنا داك الثوب عيان باش كيضيع وترميوه. هذاك الشيء علاش اليوم غادي نبدلو هادو باش يرجع مزيان ويرجع جديد. انا غادي نمشي نفتق هاد الخياطه هذه كلها ونحيد هاد الباندا هذه، نفتقها بهاد الفتق هذا هكا، نمشي ندور عليها كامله، نحيد هذه ونحيد هاد الاخرى، وغادي نقلب على شي ثوب صحيح باش نعاود نخيطو بلاصه هذا. شوفوا هاد الطنز العكريه، زعما دابا راه دايرين الثوب ودايرين البلاستيك لداخل، حتى شي واحد فيهم ما صحيح. ها شوف، وهذا ما ثوب ما والو، هذا اللي كيتسرب راه حالته. شتي علاش غادي نشوف شي واحد صحيح غير من لي شوت اللي عندي، يعني ماشي ضروري يكون شي ثوب مزيان. اللي ما لقاش يقدر ياخذ غير شي تيشيرت اولا شي حاجه اللي ما كيلبسش وياخذ منها. المهم انا غادي نحل هذا كامل، هو اللي غادي ندوز هنايا الطرف ديالو على قد هذا من هنايا، وغادي نخيطو. هنا كما كتشوفوا لقيت عندي واحد الثوب ديال امبيربيابل، شتو قاصح اللي كيكون تيتباع الناس اللي كيبيعوا الباش، كيكون عند الناس اللي كيبيعوا البيشان. شتو صحيح، خلينا ناخذو، غادي نطويه باش ناخذ العبار قد هذيك اللي كانت الاولانيه، قد هكا قدها هكا، وغادي نختار هكا. قصت لي مزيان، بقى عندي في الدار وما خليني نخرج في الشمس هذه نمشي نجيبو، لحقاش الحراره برا صراحه بنسلمان وصلت 44، ما فيش 44. المهم بحال هذا غادي نمشي نديرو هنا هكا بهاد الطريقه هذه، هاد البلاصه ديالها نخشي تحت من هذا، يعني ديك الحاشيه اللي كانت فيها الاولانيه نردها بلاصتها بحال هكا. وهنا غادي يبقى لكم نتوما الاختيار، اللي عنده الماكينه راه خيط بالماكينه، واللي ما عندوش غادي يخيط باليد. صافي كما كتشوفوا بعد ما ساليتو راه كيولي صحيح صافي، ما كيبقاش داك المشكل. بالنسبه لهنا طبعا راه كنخيط ونعاود هنايا وهنايا، داك البوندا غير كنديرو صحيح، لان هنا اللي كيكون عليه الاحتكاك بزاف هو هاد البلاصه هادي خاصها تبقى صحيحه. وكما قلت لكم هذا راه مزيان قاصح مزيان. والمهم نتمنى الفكره تفيدكم، هي ماشي شي حاجه كبيره، يعني اي واحد راه ممكن يديرها. وكما قلت لكم هنايا بالنسبه للخيط راه خيط بالماكينه غير حيت ما عنديش الوقت، اما ممكن تخيطوا غير باليد. يعني غادي تجيبوه هنايا فاش غتلصقوه بالفنيتات، وبقى تديروا غرزه حدا غرزه، اما هكا يا اما هكا فوق منه حتى يعني تكملوا وديروا خيط صحيح، وراه غادي يصلح لكم. يعني ماشي ضروري تكون الماكينه. وصافي هادشي اللي كاين. مازال غادي نبارطاجي معكم افكار بسيطه بحال هكا اللي تفيدكم في يعني في الحياه اليوميه. وصافي هادشي اللي كاين. تهلاو لي فراسكم.